في أحد المقاهي كان رجل عجوز يجلس وحده يشرب قهوته السوداء. لاحظت النادلة أنه لا يضع سكرا في فنجانه، فسألته: هل تحب القهوة دون سكر؟ ابتسم وقال: في شبابي كنت أحب القهوة حلوة جدا، لكن ظروف الحياة جعلتني أعتاد المرارة حتى أصبحت لا أحتاج السكر. ابتسمت النادلة وقدمت له حبة سكر قائلة: جرب اليوم إضافة السكر من جديد، ربما تجد أن الحياة ما زال بها شيء حلو. وضع العجوز حبة السكر في فنجانه وابتسم وهو يأخذ أول رشفة قائلا: ربما حبة صغيرة تكفي لتغير الكثير.